السلام عليكم. هذين اثنين حراميات دخلن محل مصايغ بمنطقة المنصور، وطبعا باقوا من عنده زنجيل، بس الطريقة جدا فنية. لاحظوا وياي هنا الطريقة، هذه اللي شايله الطفل سوت تمويه صديقتها، وبعدين هي سحبت الزنجيل بإيديها. نلاحظ هنا استغلت الغفلة اللي الولد ظل يعني دي يحسب لها قطعة ويوزنها، فهي بيدها الثانية بدأت تسحب الزنجيل. لاحظ هنا بدأت هنا تسحب الزنجيل بإيدها. هسه عدت الطفل، هسه هنا راح تيجي شخصت الزنجيل اللي تريده، يعني حتى يكون الوزن مالته ثقيل. سحبت الزنجيل. يعني شنو الفن اللي عندها اللي قدرت تفتح القفل الصغير بإيد واحدة. لاحظوا وياي هنا، لاحظوا وياي هنا سحبت الزنجيل اللي تريده، فتحت القفل مالته، فتحت القفل، حطته بإيديها، وبعدين حطت ايدها على غير زنجيل على اساس هو هذا اللي تريده. هذا على اساس تريده يحسبه لها. شوف الطريقة، شوف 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 وين حطته ذاك، شوف شالته حطته بإيديها الثانية، وهذا شكلهم. وهاي الثانية صديقتها، هاي شكل الحرامية، وهاي الحرامية الثانية. هاي شكل الثانية، هذا واضح.